فرحبوا معايا بحسام زاوي. جزائري الجنسية، بعد تخرجه سنة 2010 وتقضيته فترة طويلة في البحث عن شغل مناسب، استقر المقام به في الشغل مع برنامج ادسنس، وأنشأ موقع لسوق استهدافي مصغر عن الهيتنج ماتيريالز في الولايات المتحدة، وتم تصنيفه كرقم 1 على محرك البحث جوجل. بدأ بعد فترة من الشغل مع تي سبرينج والاستمرار فيها، لكن فشل في كذا محاولة. بقول لكم تاني، كلنا لسه عندنا محاولات ممكن نعملها، حاولوا يا جماعة. ومن رمضان 2014 لمارس 2015 بدأ بخطة شغل مختلفة قدر يحقق من خلالها مكسب 200%، وفي الفترة ما بين 2015 ل 2016 حقق أرباح 6 فيجرز، 1 و6 خانات جنبه من شغله في ادسنس. حسام اتفضل. السلام عليكم، كيف حالكم؟ حرمي كرات، يعني ممكن واحد فيكم يكون فائز يعني. لا، ما فيش واسطة، يعني ما فيش واسطة. أخيرا كيف حالكم؟ اليوم إن شاء الله حنتحدث على الأدسنس أربيتراج، اللي هو أنك تشتري ترافيك من أي سورس ترافيك ويعني تعيد تبيعه للأدسنس للأدفرتايزر إن شاء الله. من هو حسام زاوي؟ معكم حسام زاوي، 29 سنة، من الجزائر. بدأت يعني العمل في الانترنت، مش بالضبط يعني في الانترنت ماركتينج. بدأت في سنوات 2008 2007 كنت يعني اشتغل في حاجات خارجة عن القانون، يعني مثل الورز، يعني داونلود للأفلام، إعادة رفعها يعني اليوزرز يعملوا لها داونلود. يعني ربحت شوية من هذا العمل، يعني عملت يعني collect money يعني from that business. وبعدها يعني السنوات بعدها جاء ادسنس، عملت ادسنس، يعني اشتغلت ادسنس مع السي يو. كنت اشتريت يعني موقع ب $77 من عند شركه. الشركه هذه ايش تعمل؟ تحط لك فيه يعني تضع لك ارتكلز في هذا الموقع، بعدها تعمل لك شويه سي يو للموقع. يعني انا من حظي مثل ما تقولوا انتم انه اول موقع اللي اشتريته هو عمل رانك فيرست جوجل. يعني موقع كان عن الاميش هيترز في اليو اس اي، يعني كان نيتش ما في كومبيتيشن فيه. عملت بعدها عديت للتي سبرينج، يعني اشتغلت على التي سبرينج. خسرت في الاول حوالي تقريبا 700 حتى $1000 في تجريب يعني تي شيرتس في كل انواع النيتشز، يعني زي ما الاخوه يعني خسروا هنا. بعدها اول نيتش اللي هو يعني كان مربح لي، يعني مو كبير، يعني ارباح كبيره، اللي هو الهوكي، يعني رياضه الهوكي في امريكا. بعدها غدا ان شاء الله حيكون هديه لكم ان شاء الله، حوريكم تي شيرت هذا في تي سبرينج. بعدها من تي سبرينج يعني انتقلت للادسنس اربيتراج. كانت فكره يعني سمعتها من صديق انجليزي اللي هو عمل على الادسنس اربيتراج. هو فقط قال لي الفكره وانا بحثت يعني بنفسي. بحثت في المره الاولى تقريبا خسرت تقريبا $500-400 على تجريب الارتكلز يعني في جميع المجالات. بعدها الحمد لله يعني ركزت على نيتش واحد في الادسنس اربيتراج، والحمد لله الامور ماشيه. الان نتكلم على الادسنس اربيتراج. مين فيكم يعرف الادسنس اربيتراج، ولا يعني شيء شراء وبيع على ترافيك؟ اوكي،
حنتكلم في الموضوع اليوم ان شاء الله ما هو الادسنس اربيتراج، اللي هو شراء ترافيك من فيسبوك ولا ترافيك سورس اخرى مثل ناتيف نتوركس، شراءها بسعر رخيص واعاده يعني ارسال اليوزرز اللي انت شاريهم ترسلهم لجوجل ادفرتايزرز، يعني جوجل ادسنس، وتربح يعني منها الحمد لله بروفيت كبير، يعني ممكن يوصل حتى 200 حتى 500% يعني. نتكلم وضح لكم ان شاء الله هاو ماتش ماني تو انفست، يعني كم المبلغ يعني تحتاجوا لتبداوا ان شاء الله الانفست في هذا النيتش، واللي انا مش اشكر يعني في هذا البزنس او شيء. هذا البزنس هو من اسهل البزنس اللي رايتهم في حياتي في الانترنت ماركتينج، يعني تستطيع ب $100 فقط يعني تبدا في هذا البزنس وتشوف ارباح يعني انستلي في يوم او يومين، يعني سواء كانت خساره او ربح، احنا نقول يعني نتائج. بعدين حوريكم ان شاء الله ريسيرش، يعني طرق البحث، يعني شو كبار المواقع يعملوا في هذا النيتش. انت تاخذ اكزامبلز امثله يعني وتعيد صياغتهم باسلوبك، ممكن تعمل لهم اعلانات يعني. بعدين حوريكم ترافيك سورسز يعني اللي استعملها انا، وبينهم استعمل اكثريه الفيسبوك، يعني اللي هو يعطيك يعني نتائج انستنت، يعني في لحظه انت ممكن تعمل اعلان الان بعد ساعه او ساعتين ممكن تشوف ارباح في ادسنس او ممكن تشوف خساره، تحسن هذا الكامبين اللي عملتها في فيسبوك. بعدين حتكلم لكم كيف انك تتجسس على كبار الماركتر او كبار المواقع اللي يعملوا الاربيتراج، يعني يشتغلوا على الاربيتراج في ادسنس، ممكن تاخذ منهم افكار تعاود تصيغها يعني اسلوبك الخاص، وانك تطلقها حملات. يعني فور اكزامبل الناتيف ادز، الشركات الناتيف ادز ممكن انك توجد اكزامبل في الناتيف ادز، بس هذا الاكزامبل ما في حد شغال عليه في الفيسبوك، يعني ممكن تاخذ هذا الاكزامبل من ناتيف ادز تصيغه باسلوبك الخاص وتطلق حمله يعني على الفيسبوك، ممكن تكون مربحه يعني لك. بعدين حتكلم على سكيلين، كيف تطور ارباحك او تكبرها في هذا البيزنس. وبعدين حوريكم اكزامبلز يعني فيسبوك ادز، حوريكم يعني امثله من الاعلانات الفايرل والنيتشات اللي ممكن تشتغلوا عليها. في الاخير حوريكم الكيس ستادي الخاصه بي، يعني كم صرفت في الاعلانات وكم يعني ربحت منها. في الاخير في بونس اللي هو بعد الكيس ستادي حوريكم يعني 4 أو 5 صور اللي هي كانت مسؤوله عن يعني جني ارباح حتى 6 فيجرز في الادسنس يعني. في الاخير وات از ترافيك اربيتراج؟ ترافيك اربيتراج كما شرحت لكم انكم تجيبوا ترافيك رخيص جدا من فيسبوك، زي ما تشوفوا انتم، لما تشوفوا انه هون سعر النقره عندي في فيسبوك، انا استهدفت النساء في الديسكتوب، استهدفت النساء، سعر النقره عندي 0.01، يعني صرفت على الحمله هذه تقريبا $10 في النهار، هي بروفيت كان $31 في ادسنس. يعني ما وريتكم يعني ارباح يوميه $5,000 او $4,000، لانه في مبتدئين ممكن يشوف يعني هذا الشيء صعب عليه او مبلغ كبير عليه. يعني وريتكم يعني اكزامبل، سمول اكزامبل، $10 I made $30. ايش تحتاج في الترافيك اربيتراج؟ انك تحتاج صوره تجلب الانظار لليوزرز، يعني صوره غريبه بيزار، صورة تجلب أنظار، good headline، التيتر title of the article or title of the Facebook ad يكون يعني يجذب أنظار اليوزرز، يعني لا يجيب لك كليكس رخيص شيب كليكس، ويعني يجيب لك كليك كبير. يعني لما تشوفوا أنتم $3 يعني جبت 400 تقريبا 400 engagement، منها 350 كليكس، يعني من أمريكا، هذه مش من دول شرق آسيا أو يعني دول عربية، هذه من أمريكا، يعني 400 تقريبا 400 كليك ب$3 يعني. وبعدها تشتغل على الترافيك تاعك. يعني أنصح الجميع أنه يبدأ بفيسبوك في البزنس هذا. how much money I invest in this business؟ يعني أي مبتدئ يعني أو يعني شخص عنده فكرة عن الأدسنس يسأل أول سؤال أنه يسأل كم أحتاج يعني من فلوس يعني حتى أبدأ في هذا البزنس. أنا بسطت لكم الأمور أنك ممكن تبدأ من 100 حتى $150، يعني إذا كانت عندك 100 أو $150 خبيها، يعني حولها $1 عندك في الأكاونت، ويعني ابدأ اشتغل في البزنس هذا، يعني أدسنس أربيتراج. أنت حتشتري دومين نيم ممكن $2 أو $1 أو $0.5 على حسب الكوبونز من GoDaddy.com. أنت أولاً حتستعمل generic name to test many niches،
احنا حنبدا حنختار اسم يعني عام، اسم عام للموقع تاعك. انت ايش تضع في الاسم في الموقع تاع العام الخاص بك؟ انك تضع 10 نيتشات او 5 نيتشات. فور اكزامبل ريسيبيز، ارتكلز على الاخر على ترافل، انيمالز، هيلث، ريسيبيز، فودز، انيثين. يعني بتجربهم في الفيسبوك، تعمل لهم تيست. كل ارتكل انت عاوز تعمل له تيست يعني من 5 ل 10 دولار. تشتري شيرد هوستن $7 من هوست هاش. هذا الموقع موثوق واستعمله انا من فتره. يعني تختار ممكن الباكج 3، هي ممكن تحصلها $7 يعني. تشتري بيد ووردبريس تيم، يعني قالب الخاص بوردبريس اللي استعمله انا شخصيا الان يعني ومنذ يعني سنتين، اللي هو نيوز بيبر. يعني هو قالب مشهور يعني في الادسنس بيزنس. ممكن تستعمل سوشيال فايرل اللي هو مستعمله الموقع الكبير فايرال نوفا. ممكن حد يعرف هنا فايرال نوفا؟ اي هو يستعمل هذا الموقع سوشيال فايرل اللي ممكن تشتريه ب $40-50. ليتل سبارك مقالب ايضا جيد. او ممكن انك تستعمل فري تيم، يعني اللي مش عاوز يعني يصرف فلوس على بيد ووردبريس تيم، انه يستعمل فري تيم بس يروح للفايفر ب$5، يعمل سيرش على الووردبريس ديفلوبر، يطلب منه انه يعمل له نكست والباك بوتنز اللي حشرحها لكم بعدين. يعني نكست باك بوتنز، تايتل اوف ذا ارتكل، ايمج، then سمول تكست، بعدين تجي نكست والباك بوتنز اللي هي السر في هذا البزنس الخاص بالادسنس اربيتراج. بعدين تكتب 10 مقالات في موقعك، او ممكن تعمل لها رو رايت يعني كيوريشن. يعني ممكن تاخذ ارتكل فروم بازفيد، فايرال نوفا اور اني سايت، تعمل لها يعني تعيد كتابتها باسلوبك الخاص، يعني تغير منها، يعني تغير في كتابتها يعني، وتضعها في الموقع الخاص بك. يعني 10 مقالات، 7 حتى 15 مقاله. بعدين تبدا اعلاناتك يعني على هذا اي ارتكل انت تحس نفسك انه انت تعرفه، ولا يعني تحس انك راح تنجح فيه، ولا ممكن انك عندك معلومه عليه شوي انك تعمل عليه اعلانات في فيسبوك. تبدا تعمل له تيست في الفيسبوك ادز. which traffic source network، يعني ما يعني traffic source اللي ممكن تستعملها في هذا البزنس. انا قلت نصحتكم بالفيسبوك اللي هو رخيص وممكن يعطيك يعني نتائج يعني سهله يعني وفوريه. في ايضا هذه الطابوله هي الناتيف اد نت. كلمتكم على الفيسبوك اللي هو اسهل يعني ترافيك سورس ممكن تبدا به يعني بدون مبالغ كبيره. طابوله اللي هو ناتيف اد، ناتيف يعني نوع من انواع الناتيف اد نتوركس. الاوت برين يعني اللي شخصيا انا وفي عندي صديقي سليم اللي حيتكلم لكم على السي بي اي، جربوا شخصيا اللي هو مبين احسن ترافيك في الانترنت، يعني ممكن حتى احسن من فيسبوك. بس سعر الضغطه في الاوت برين يكون غالي شوي، يعني يبدا يعني من $0.2 يعني 20 سنتس. في الياهو جيميناي اللي سعر نقرا فيه يبدا من 0.05، يعني ممكن انك تجرب ياهو جيميناي. بس اغلب الترافيك الخاص بجيميناي اللي هو موبايل، يعني اذا بدك تشتغل على الموبايل فور اكزامبل فود ريسيبس يعني تشتغل كويس مع الياهو جيميناي مع الموبايل. في كونتنت اد، هذه ناتيف اد نتوركس. في ريف كونتنت يعني ويعني ريف كونتنت انا انصح به يعني للناس اللي عندهم مبالغ كبيره يعني بدهم يستثمروها يعني في الناتيف في الادسنس اربيتراج. كيف نعمل ريسيرش؟ يعني لما تجي تبدا يعني مين تجيب المواضيع تاعك، من كيف تعمل ريسيرش، شو يعني اللي يشتغل في البزنس الان، هل فود ريسيبس، هل انيمالز كيوت ستوريز اور شوكينج ستوريز. انت حتجمع مواقع الفايرال الباز 4 5 حتى 6 مواقع، تجمعهم تكتبهم في النوت عندك، تفتحهم في الكروم او في البراوزر الخاص بك، انك تشوف يعني انت تشوف وش يشتغل في هذه المواقع، يعني ايش هو اللي يعني يشتغل عليه هذه المواقع. تاخذ امثله من هذه المواقع تعمل لها نوت ايضا، تشوف ايش اللي يشتغل معاهم، لانه في رابط بين هذه المواقع، يعني في نيتش معين او تايب اوف ارتكل يعني يشتغل معاهم في هذه المواقع. بعدين انت تاخذ الارتكلز او تاخذ المقالات اللي هم شغالين عليها، بعدين انت تعمل لها كيوريشن، يعني تعيد كتابتها باسلوبك الخاص.
يعني اذا في فيديو عن قط يعني عمل شيء يعني كيوت او اميزن، انت فايرال نوفا ممكن كاتب مقال صغير عنه هو، انت تعاود تصيغ هذا الفيديو، انت تشوف الفيديو تعاود تصيغه باسلوبك الخاص، يعني ممكن تعمل له اعلان. مجموعه المواقع اللي يعني انصحكم بها انكم تشوفوا عليها الامثله اللي هي ريدر دايجست، فيرست تو نو، فيت تيبس فور لايف، ليتل ثينجز. ليتل ثينجز هم بين اشهر المواقع الان في امريكا، يعني اكثر من 20 مليون فيزيتور في شهر، يعني لايف ديلي ايضا. هذه المواقع انك تشتغل عليها، يعني تدخل على المواقع هذه تشوف الاكزامبلز يعني اللي شغالين عليهم، تاخذ منهم الاكزامبلز شو شغال، يعني حتى تعمل لهم تيست في الفيسبوك ادز. هذه الصوره اللي هون هو اكزامبل، يعني مثال عن مقال الخاص بالادسنس اربيتراج. انتم تشوفوا انه في الارتيكل تايتل اللي هو 6 foods to avoid if you want to lose weight، يعني 6 اكلات يعني اللي تتجنبها يعني لتفقد الوزن. تكون يعني انت تضع ست الاكلات هذه تقسمها على 6 بيجز، يعني المعنى والمغزى من هذا الادسنس اربيتراج انك تقسمها على 6 صفحات، يعني 6 صفحات، يعني واليوزر لما يتصفح 6 صفحات انه في الصفحه الثانيه ممكن يلقى الالكول، بس هو لازم يعمل كليك على النكست لحتى يشوف الصفحه الثالثه والرابعه والخامسه. والمغزى من هذا البزنس انه هذا الاعلان اللي تشوفوه هون، انتم تشوفوا هذا السهم هذا هو اللي يظنوا اليوزرز او الفيزيتور اللي انت ارسلته من فيسبوك انه هذا هو السهم الخاص بالارتيكل. هذا السهم يعني اللي ممكن يضغط عليه، يعني ممكن وات؟ لا مش مخالف، لا مش مخالف. احنا قلنا يعني بعض النقرات ممكن يجي على الاعلان هذا، وجوجل هي عندها علم انه اليوزرز يعمل كليك على هذا الاعلان، لان قبل يعني في السنوات الماضيه اعلانات جوجل كانت بدون هذا السهم. هذا السهم لما عملته جوجل المعلنين الخاصين بالادوردز، يعني لرفع السي تي ار الخاصه بهم يعني. لا على السهم الاخضر. لا السهم الاحمر فقط، يعني ليشوفوا يعني الاعلان الخاص بالادسنس. ايوه يعني بعد ما اليوزرز يعمل كليك هنا في الاعلان انت تربح يعني من هذا الكليك، اللي ممكن يكون سعر النقره 0.8 او $1 على النقره الواحده من هذا الاعلان اللي راك تشوفوه امامكم. هذا نوع من الاعلان. سكند اكزامبل، مثال ثاني يعني من الاعلان، انك ممكن تعمل النكست بوتن كبيره والاعلان يكون طويل، يعني 720 على 90 بيكسل. هذا ممكن يعني اليوزر يعمل كليك هون. في اعلان ثاني تحت النكست بوتن. هذه يعني امثله من كيفيه وضع الاعلانات في موقعك. يعني المونيتيزيشن، كيف تربح يعني من موقع خاص بالكونتنت، يعني عندك موقع خاص بالكونتنت بتاعك على الانيمالز، على الريسيبيز، على الفود، على الفاشن، انيثين. ممكن انك اسهل شيء انك تستعمل الادسنس. ثاني شيء ممكن تستعمله اللي هو السي بي اي اوفرز. سي بي اي اوفرز يعني زي ما نشوف احنا في السايد بار هون، هذا عباره عن سي بي اي اوفرز. سي بي اي اوفر هذا ادسنس، ويشتغل على الاثنين، سي بي اي اوفر اند ادسنس. ثالث شيء انك ممكن تستعمل الكونتنت اد. الكونتنت اد اللي هي في هذه الصور هي عباره عن ويدجت تاخذها من ناتيف اد نتوركس. اذا اليوزر الخاص بك اللي اشتريته انت من فيسبوك ضغط على صوره من هذه الصور او موضوع من هذه المواضيع، انت تربح زي ما تربح من ادسنس. يعني ممكن سعر النقره يوصل 0.3 0.4 على النقره الواحده من الكونتنت ويدجتس. اما اذا كنت تشتغل يعني اردت الاشتغال على المدى البعيد، انك ممكن تجمع ريتارجتنج ليست من ترافيك انت اللي تشتريه من فيسبوك يذهب للموقع تاعك. ممكن انت قبل ما ترسل ترافيك تاخذ بيكسل من فيسبوك تضعها في الموقع تاعك، لحتى الترافيك كامل اللي يعني كل الترافيك اللي كان ذهب للموقع تاعك ما تخسره مره اخرى. يعني ممكن تستطيع يعني اعاده الاعلان ليه مره اخرى، او ممكن انك تجمع الايميل ليست الخاصه بهذا الناس وتعلن لنا، او ممكن يعني ترسل لهم اوفرز، كليك بانك اوفرز لهذا الايميل ليست اللي جمعتها. ثاني شيء اللي هو الريسيرش بارت. يعني افضل شيء في الادسنس اربيتراج الريسيرش، يعني الخاصه به هي يعني تقريبا سهله. يعني
واضحه للجميع. زي ما تشوفوا انتم في الفوتو في الصوره هون مجموعه من المقالات اللي في الناتيف اد نتوركس. يعني انا اذهب الناتيف المواقع اللي تستعمل ناتيف اد ويدجتس زي ما وريتكم في في 6 امثله من المواقع اللي وريتها لكم اللي شفتوها. يعني انا اشوف ايش هو الموضوع يعني اللي شغال في هذا الويدجتس. يعني يعني مثلا 8 movies characters you had never guessed were played by famous actor. يعني انا اتصفح كثير من الصفحات والمواقع الخاصه بالادسنس، كيف اعرف ان هذا الارتكل يعني شغال منيح يعني وفي ترافيك كثير. يعني الشخص اللي ارسل ترافيك كثير لهذا الارتكل كيف اعرف انه شغال او يجيب له يعني فلوس كثيره؟ اني ممكن اراه في 4 5 6 ايام. يعني اذا انا شفته 4 5 6 ايام في كثير من المواقع يعني انه هذا الارتكل شغال كثير، ممكن انه جايب فلوس كثير. انك انت لما تشوف هذا الويدجت انت تاخذ افكار. احنا بنشوف انه طبيعه الصور اللي احنا نشوفوها يعني ممكن تكون صور يعني تخوف، او ممكن صور كلوز اب فيس مثل هذه الامراه هي يعني قريبه الكلوز اب فيس، او صور غريبه. هذه الصوره يعني لما تتصفح وتشوف وترى هذه الصوره يعني هي صوره غريبه بالنسبه لك، يعني ممكن تعمل كليك على الصوره هذه. يعني تلاحظوا يعني الصور مش يعني صور عاديه، ممكن صور النقط. هذا CPA offers. الكلب هذا اللي في الصوره they saw him abandoned alone in the rain then inspecting his fur they found. يعني انت بهذا الهيدلاين انت تخلي اليوزرز يعني عنده كيوريوزيتي، فكر شو يعني اللي حصل مع هذا الكلب. يعني في الصوره هو الكلب عنده يعني الفيس بتاعته قريبه للكاميرا، انت ممكن تفكر يعني تقول انت شو اللي جرى يعني لهذا الكلب. يعني ممكن تعمل كليك على هذا الارتيكل وتتصفح. يعني نفس الشيء انت تاخذ الافكار من هذه الصور، تاخذ افكار من الهيدلاينز. لما فور اكزامبل هذه الصوره اللي في الوسط 8 movies characters you had never guessed were played by famous actor. اليوزرز لما يشوف هذه الصوره ويقرا هذا الهيدلاين يسال نفسه يعني مين هم الفيمس اكتر يعني اللي عملوا هذا ال8 موفي كاركترز. هو يعمل يضغط على الاعلان، هذا الاعلان اللي انتم تشوفوه، ويتصفح، والمعلن اللي عامل هذا الاعلان هو اللي يربح من الفلوس. يعني ثانيا ريسيرش، يعني كيفيه ريسيرش. احنا بعد ما تشوف انت هذه الصور فور اكزامبل الصوره الاولى 15 secrets kept hidden from بوناناز fans. يعني هذا الشخص هو بونانزا فانز. يعني اي محب لهذا الشخص انه يسال نفسه ايش هي الاسرار يعني اللي يعني مخبيها يعني هذا البونانزا. يعني ممكن يضغط على هذا الكليك. انا قلت لكم نصحتكم انه الصوره اذا يعني تمت اعادتها 5 6 ايام، يعني رايتها في مواقع كثيره، هي تكون ناجحه، يعني 99% تكون ناجحه يعني، وتكون يعني عامله ترافيك كبير. زي ما قلت لكم 6 ايام. انت حتدخل لما تشوف الاعلان، حتدخل يعني اللي ممكن يعمل ريسيرش يدخل على هذا الموقع او واحد من المواقع هذه، يشوف يعني كيفيه وضع الاعلانات، يشوف يعني هذا المعلن شو بيعمل في الاعلانات، يعني شو يعمل داخل الموقع تاعه من ادفرتايزنج او CPA اوفرز او كونتنت ويدجت. تاخذ الافكار، تاخذ كيف صياغه الارتكلز، يعني الارتكلز كيف يصيغها، كيف يضع الصوره او التايتل هيدلاين. تاخذ الافكار، يعني احنا في مرحله الريسيرش، جمع الافكار حتى تطبق على الارتكل الخاص بك. من بين الريسيرش تولز اللي بستعملها انا زي ما شرح الاخ في السنه الماضيه محمد نعمه الله بارك الله فيه على الباز سومو. يعني باز سومو ده يعني كنز يعني في الانترنت، يعني ممكن تكتب ريسيبس كلمه واحده، يعني ريسيبس فود، بيخرج لك يعني الارتكلز يعني اللي اتشهرت كثير في الريسيبس فود، يعني اللي فيها 150,000 شير او 50,000 شير. انت ممكن تاخذها وتعيد صياغتها يعني باسلوبك. يعني كثير من الاخوه يسالوا كيف يعني ممكن اني اعمل ارتكل خاص بي. مش شرط يعني تعمل ارتكل من الزيرو يعني خاص بيك. انت ممكن تذهب للباز سومو، تعمل ريسيرش على اي نيتش انت عاوزه، سيلبرتيز، فاشن، انيثين. تاخذ ارتكل ممكن ترسله للفايبر لعند كاتب الانجليزيه، يعيد صياغته لك، يعني اعاده صياغه الارتكل، تعيد صياغته وترسله يعني وتعمل له بوست في الموقع الخاص بك وتعمل له اعلان. ايضا التولز الثانيه اللي هي سيميلر ويب اللي ممكن انا اكتب اسم الموقع فيها، ممكن ايضا تستعملها في الموبايل ابلكيشن. تكتب اسم الموقع، تشوف اذا الموقع هذا فيه ترافيك، يعني 1,000,000 5 ملايين 50,000 يوزرز في الشهر. بس الفائده من هذا انك تعرف منين
يعني من اين يعني له هالترافيك؟ اي سورس ترافيك؟ فيسبوك، ناتيف ادز، اوت برين، يعني نتوركس كلها. وايضا تعرف ايش الدوله اللي هو يعني مستهدفها في الموقع تاعه الخاص به، يعني تاخذ معلومات من هذا الموقع. ثالثا يعني عمليه الريسيرش اللي استعملها انا شخصيا اللي هي في موقع ياهو دوت كوم. لما تجي تعمل يعني ريسيرش يعني السي بي اي اوفرز او ادسنس اربيتراج، انك اولا تستعمل في بي ان وذ يو اس اي اي بي في متصفح كروم او فايرفوكس، تفتح ياهو دوت كوم، تتصفح موقع ياهو دوت كوم حتى يعني تلقى هذا الاعلان اللي فيه تكون فيه اد تاج هير او سبونسرد. انت حتشوف الاعلانات، يعني اذا لاحظت الاعلان هذا فوق 3 أو 4 أو 5 ايام زي ما قلت لكم، يعني ان هذا الاعلان هو شغال يعني للمعلن. انت حتتصفح الموقع وتاخذ افكار من الادسنس اربيتراج من سي بي اي اوفرز. هذا الاوفر هو خاص بالسي بي اي، يعني زي ما تشوفوا. ثانيا هذه الاعلانات انا استخرجتهم شخصيا من ياهو جيميناي. الاعلان اللي تشوفه اول يعني بعد ما يعني انقصت الوزن الخاص بها يعني ب 50 كيلو او شيء، بريسيوس از توتال بيبي. يعني اليوزرز لما يشوف هذه الصوره يعني كيف كانت المراه يعني سمينه كما نقولوا، هم عاوز يعني اليوزر عاوز يشوف الصوره بعد فقد الوزن، يعني بعد فقدت الوزن عاوز يشوف الصوره يعني. يدخل على الموقع زي ما تعرفوا، يعني هذا من بين التاكتكس يعني لجلب الزوار. الصورة الثانية dead passes this bullies what happened amazing. هذا الهيدلاين يعني بيخلي اليوزرز يعني متشوق انه يعرف القصة، يعني شو حصل مع هذا الاب والابن اللي معه. This dad goes past the gang who bully his son daily, then you see what's under the boy's coat. يعني هو يقول لك يعني في حاجه يعني تحت المعطف بتاعه، انت يعني في in your mind يعني عاوز تعرف القصه، شو القصه يعني اللي صارت. هذا نوع من الهيدلاينز اللي انصحكم يعني انكم تستخدموه، اللي هو التشويق. يعني نقول مثلا كريستيانو رونالدو visit Egypt but what happened after will shock you. يعني انت حتقول له كريستيانو رونالدو زار مصر، بس شو اللي حدث بعدين في الايربورت ولا في الاوتيل ولا في اي شيء ويل شوك يو. يعني انت تخلي اليوزرز يعني يفكر ايش اللي جرى يعني لكريستيانو رونالدو. هي ويل كليك يعني بعدين حيضغط على الموقع. هذه اللينكس الخاصه بالمواقع ممكن تشوفوها بعدين. هذه مجموعه ايضا من الاكزامبلز. 25 photos Donald Trump doesn't want you to see. يعني 25 صورة دونالد ترامب لا يريدك أن تراها. هذا يعني من بين أشهر الهيدلاينز يعني المستعملة في الفايرل. ممكن أنك تقول 25 صورة كريستيانو رونالدو لا يريدك أن يراها. يعني ممكن تعمل لها سكيل أي نيتش، يعني في أي نيتش تعمل لها سكيل. the 100 most embracing photos of the internet. يعني ممكن أنت تغير هذه الفكرة. ممكن تقول the 100 most embracing photos of Egypt, of Cairo, of pyramids. يعني ممكن تعملها على أي نيتش هذه الهيدلاينز، يعني أفكار، يعني تشغل فقط أفكارك. هذه المجموعة من الإعلانات اللي تشوفوها. If you see this in your garage scream. يعني هذا أسلوب تخويف. هذا نوع من الهيدلاين اللي هو يستعمل أسلوب التخويف. If you see this in your garage. إذا رأيت هذا الشيء في المرأة الخاص بك أو شيء يعني سكريم. هو حيخلي يعني اليوزرز انه يفكر شو هذا الشيء يعني اللي يخليني اني اعمل سكريم يعني لما ارى هذا الشيء في المرأة او في البيت الخاص بي. انت ممكن تعمل هذا الهيدلاين ممكن تطبقه على many niches. If you see for example if you see this in your home, in your car, in I don't know, if you see this in Cairo or pyramids, just scream. يعني in any niche you can use it. second headline اللي هو couple found a hidden trap door while moving in. يعني اشخاص يعني رحلوا من بيت ويعني وجدوا يعني ثقب او شيء من هذا القبيل. انت حيخليك يعني دماغك يخليك انك تحب تعرف هذه القصه شو هي، يعني حتعمل كليك. هذه الاكزامبلز يعني انا اوريكم يعني حتى شو يعني اللي ممكن تطبقها انت بافكارك الخاصه على اي نيتش، اللي هي تشويق، تخويف، سربرايز، كيوريوزيتي.
هذه نوع من الصور اللي ممكن تستعملها. في صور انك تستطيع تستعملها في الفيسبوك او الناتيف اد نتوركس. هذه نوع من الارتكلز. يعني هذا النيتش خاص بالاباء او الامهات. This dog خاص بالانيمالز. This dog won't leave mom's pregnant belly alone. Then they found out why. يعني هذا الكلب لا يريد يعني مفارقة هذه المرأة الحامل. Then they found out why. يعني بعدها عرفوا لماذا يعني هذا الكلب لم يغادر هذه المرأة. يعني أنت تشوف أسلوب تشويق. في الأمثلة الأخرى الآن نأتي للسباين تولز. كيف يمكن أني أتجسس؟ أنا يعني أستعمل هذه السباين تولز لأتجسس على المعلنين الكبار أو المواقع، مجموعة من النيتشات أو المواقع الكبيرة اللي تعمل على الأدسنس أربيتراج. أول موقع اللي هو اد بيت، بس هو يعني حيكون اكسبنسيف شوي على اليوز البيجنر اللي ممكن انه يوصل حتى $300 للشهر. في ارخص منه واللي هو ناتيف اد باز اللي هو ممكن $49. انك ممكن تكتب فقط كيورد او فور اكزامبل سيلبرتيز او هيلث او ريسيبس فود فاشن، ممكن يخرج لك يعني احسن اعلانات في الترافيك اربيتراج، في الادسنس اربيتراج. انت ممكن تاخذ نوع من الارتيكل او المقال وتصيغه وتعيد صياغته يعني باسلوبك الخاص، تعلنه في الفيسبوك، لانه اغلب هذه المواقع تعطيك الاعلانات الناجحه في الفايرل في الناتيف اد نتوركس. يعني هذه ميزه جيده يعني اي واحد يحب يبدا يعني في الفايرل انه ياخذ الاعلان من ناتيف اد نتورك ويطبقه على فيسبوك. مش مبالغ كبيره يعني $5 $10 يعني ممكن تاخذ ارتيكل ناجح من هون تنقله للفيسبوك وتطبقه $10 وتشوفوا اذا ناجح او مش ناجح. ثالث شيء اللي هو ادفولت، يعني هو زي الناتيف اد نتورك، ايضا مش غالي كثير، ممكن 50 حتى $70. نتكلم الان على سكيلين. يعني لما يكون عندك ارتيكل ناجح ممكن يدخل لك $30-50 في اليوم او حتى 10 أو $20. كيف ممكن انك تعمل له سكيلين لحد يعني زي انا شخصيا عملت سكيل الارتيكل كان يعني يدخل لي يعني $300-400 في النهار. عملت له سكيلين حتى يعني اصبح المبلغ في اليوم الواحد اللي هو $5000 من ارتيكل واحد، يعني من مقال واحد $5000. كيف عملت؟ يعني انت عندك مقال بسيط جدا صار يعني في الفيسبوك انت بتدفع $15 لحتى يدخل لك $30، يعني عندك $15 فائده. كيف حتى يعني ممكن تطوره لحتى $1000 $2000؟ لحتى تطوره ممكن انك تستعمل ايمجز يعني صور جديده، ممكن انك تستعمل صورتين او 3 في الاعلان الخاص بالفيسبوك. ممكن انك تذهب يعني لجوجل او مواقع فين موجوده الصور انك تستعمل صور اخرى يعني لحتى تزيد يعني البادجت الخاص بالاعلان، يعني تعمل اعلانات جديده في الكامبين الخاصه بك. ثانيا عملت الصور الجديده. كيف ممكن اني اعمل سكيلين للكامبين بتاعتي؟ هو يطرح السؤال كثير من الاشخاص هون انه السي بي سي الخاصه بالفيسبوك ممكن انها تطلع، يعني ممكن انه تكون عندك $0.02 سي بي سي، انها ممكن تطلع لك لما يعني تزيد في البادجت. يعني انت لما عندك $15 بادجت في اليوم ممكن ترفعها ل 30، انت حتقول يعني اني اربح $30 اخرى. بس في اليوم الثاني انت تشوف انه فيسبوك السي بي سي بتاعتك كان 0.2 ممكن تلقاه يعني 0.05، انت ما راح تربح شيء، او الار واي ممكن حينزل. يعني الطريقه اللي يستعملوها يعني كثير ممكن يعرفوها الاخوه هنا، انك الكامبين الخاصه $15 تعمل لها كوبي باست with the same budget. يعني تكون عندك كامبين 1 تدفع بها $15 للفيسبوك. انا شخصيا الكامبين الخاصه $5000 عملت لها يعني نسخ ولصق لعدد 140 كامبين، يعني في ارتكل واحد عملت له 140 كامبين كوبي باست، نفس الصور نفس الهيدلاينز، فقط عملت له كوبي باست لحتى الفيسبوك يصرف لي يعني يصرف نفس البادجت بنفس الكامبين، يعني ما زدت له البادجت. لانه انت لما تزيد البادجت الالجوريثم بتاع فيسبوك حتكون متعطشه يعني حتى تصرف هذاك المبلغ في اسرع وقت. هون وش راح يجرى؟ انه السي بي سي حتطلع كثير، بس انت حتلعب مع فيسبوك انك تعمل له كوبي باست لنفس الكامبين وحيصرف نفس نفس المبلغ بنفس السي بي ام اللي هي نسبه المشاهده الاعلان تاعك في 1000 شخص، يعني حتبقى نفسها. يعني هذه من بين الطرق اللي اعملها سكيلين.
ثاني طريقه ممكن اعمل لها سكيلين، اللي هي اخذ الكامبين الخاصه بي، اعمل لها نسخ لصق في نفس الفيسبوك اكونت ال10 او 20 مره، اخذ فيسبوك اكونت ثاني اعمل فيه نفس الكامبين، نفس الاستهداف الكامبين، فيسبوك ثاني اللي ممكن انه يعطيك يعني سي بي سي ممكن منخفضه، ممكن في نفس السي بي سي. انت يعني تعمل سكيل من فيسبوك ثاني، يعني انت بتستهدف ترافيك جديد، لانه في السكيلين او في الانكريزنج بادجت او في التارجتنج الخاص بفيسبوك، احنا فور اكزامبل في الفود ريسيفز ناخذ صفحه نعمل لها استهداف، الصفحه هذه خاصه بالوصفات، يعني وصفات الاكل فيها 2 أو 3 مليون. انت لما تعمل الكامبين الاولى بتاعتك انت ممكن تصيب اشخاص في الاستهداف الخاص بك، اشخاص شبه مهتمين بالطبخ عاملين فقط لايك للصفحه. بس اذا عملت كامبين ثانيه في نفس الاكونت انت ممكن تستهدف يعني اشخاص اللي مهتمين. يعني انت لما تعمل اعلان تاعك في الفيسبوك الخاص بك في فيسبوك مش حيعمل لك الاستهداف دايركتلي للاشخاص يعني الباير، يعني البايرز او الكليكرز او المهتمين. يعني انت لازم تصرف بادجت، يعني فيسبوك يريد ان يعني تصرف بادجت معه حتى تصل اشخاص مهتمين كثيرا بالطبخ. يعني انت حتلعب مع فيسبوك ايش تعمل؟ الكامبين الاولى ممكن ما جابت لك ربح كثير او سي بي سي عاليه، تعمل كامبين ثانيه. الكامبين الثانيه اللي هي يعني حتستهدف اشخاص اخرين ممكن يكونوا مهتمين والسي بي سي تكون منخفضه جدا. يعني انت لازم تجرب هذه الطريقه من السكيلينج. بعد ما اكمل اذا كان في اسئله عن اي شيء عندكم يعني تسالوا ان شاء الله. الان احوريكم يعني النيتشز اللي ممكن تبدا فيها، يعني حسهل الامور عليكم. يعني هذه بين 9 نيتشات اللي ممكن انها يعني شيريبل نيتش، يعني فيها شير كثير على الفيسبوك والناس بتحبها. الاول اللي هو الكيوت، something like يعني البيبي، يعني فيديو يعني يضحك على البيبي او شيء من هذا القبيل، ممكن تعمل له في الموقع تاعك تكتب عليه 5 أو 6 اسطر، تعمل له اعلان في الفيسبوك يعمل عليه، يعني الناس حتى تعمل له شير كثير في الفيسبوك. الكونتروفيرشال مثل السياسه، يعني ممكن تعمل ارتكل زي انا عملته من قبل وكنت شاركته في الصفحه الخاصه في فيسبوك اللي هو عن دونالد ترامب رئيس امريكا. والناس يعني الحمد لله لما شاركته في فيسبوك في ناس يعني ارسلت لي رسائل في الفيسبوك قالت لي يعني انها بدات يعني تدخل فلوس في النهار زي 200 دولار يعني من هذا الارتكل، يعني اللي هو تلقاه يعني فري في الفيسبوك الخاص بي. ثيرد نيتش اللي هو اميزن، something will amaze people. النيتش الرابع اللي هو شوكين، يعني حاجه مخيفه او حاجه تعمل شوك لليوزرز. الخامس اللي هو فاني about dogs or anything، يعني في مقلب الاشخاص pranks anything يعني في هذا القبيل. 6 نيتش اللي هو بريك نيوز، اللي هو تستعمل فيه الجوجل ترند، يعني لو في ترند خاصه بمصر او المغرب او الجزائر او شيء يعني عامل ترند في مصر، انت تسرع تعمل ارتكل عليه تعمل له اعلان في الفيسبوك لانك تكون من بين الاوائل في عمل ترند، يعني في مساعده يعني نشر الترند في الفيسبوك. 7 نيتش اللي هو how to create things، يعني do it yourself نيتش يعني. ثامن نيتش اللي هو strong opinion، اللي ممكن يدخل ايضا في السياسه او شخص عنده يعني راي متشبث في الراي تاعه، يعني ممكن يعمل عليه ارتكل. 9 نيتش اللي هو فيه يعني ممكن الناس تخاف هذا النيتش اللي هو الانيمالز، دوجز، كاتس، هورسز، لانه فيه كومبيتيشن كبيره، بس يعني ما تخاف من الكومبيتيشن، يعني هذا النيتش فيه فلوس كثير، يعني تقدر انك تبدا في الانيمالز نيتش يعني من بكره او بعد بكره، لانه فيه فلوس كثير، فيه كومبيتيشن. بس اذا يعني استعملت اسلوبك يعني وابدعت في الارتكل او الهيدلاين او الايمجز، ممكن انك تعمل يعني تربح فلوس يعني من النيتش هذا، لانه نيتش مربح كثير في امريكا يعني الانيمالز. يعني ممكن انك تعمل صفحه عن الهورسز، اي لوف هورسز، يعني من نوع هذا القبيل، تشتري لها لايكات للصفحه وبعدين تعمل لها يعني تعمل بوست للارتكلز ولا الصور عن الاحصنه، يعني تعمل تكبر الصفحه بتاعك، بعدين تضع لها يعني مواضيع خاصه بادسنس. يعني عندي صديق يعني كانت عنده صفحه، صديق الاردني معي في فيسبوك، كانت عنده صفحه خاصه بالقطط وبالاحصنه، يعني صفحه كانت بسيطه جدا، يعني يوميا ينشر صور للاحصنه، حصان ابيض، حصان بني، حصان، وبعدين يعني ينشر مقالات الادسنس. يعني الحمد لله كان في الشهر انه ربح صافي من هذه الصفحتين، كان يعني يعمل لها اعلانات في الفيسبوك ويكبرها، يعني ويكبر صفحه اورجانيك يعني
بنشرها في الجروبات او في فيسبوك. كان يعني الربح صافي من هذه الصفحتين يعني بدون يعني خساره اعلانات كبيره كان حتى 40 50 الف في الشهر دولار فقط من هذه يعني الصفحات الخاصه بالانيمالز يعني. حنعمل الان تلخيص يعني لكل اللي تكلمنا عليه. يعني انت شو تعمل يعني من بكره او اذا بدك يعني تبدا في الادسنس انك تعمل ويب سايت، تعمل صفحه فيسبوك خاصه بالنيتش الخاص فيك، ورايت اور رايت 10 ارتكلز يعني 10 مقالات انت في اي نيتش للتجربه فقط. بعدين تعمل لها اعلانات في الفيسبوك تيستين يعني $10 للارتكل الواحد يعني مش كثير. ممكن اي ارتكل عندك خمس مقالات تعمل لها المقال الاول عن الاحصنه، الثاني عن القطط، الثالث عن الكلاب، الرابع عن الصحه، الخامس عن الفودز او ريسيبيز او الهيلث او السياسه. كل ارتكل ماكسيموم يعني تعمل له سبند $10 في الفيسبوك. $10 ممكن تستعملها $3 في اليوم او ممكن تعمل $10 في اليوم. الارتكل يعني انا انصحكم انكم تخلوه 3 ايام في الفيسبوك، 3 ايام بعدين تحكم عليه اذا رابح او ناجح يعني بعد ما تشوف الارباح الخاصه بك في الادسنس. ورابع شيء خامس شيء اللي هو انا قلت لكم الجوجل ترندز. اذا يعني بدك تعمل فايرل او موضوع فايرل يعني حط عينك على الجوجل ترند في اي دوله خاصه في امريكا او كندا او استراليا. يعني شيء مثل الاسبوع الماضي في اصدقاء نصحوني كنا تكلمنا على الترندز في الفيسبوك يعني في الرسائل. كانت ظهرت حادثه الطلاق لبراد بيت وانجلينا جولي. قلت لصديقي اكتب على هذا الموضوع يعني في يومين او 3 ايام صديقي يعني ربح منها $800 يعني ترند يعني هو حط عينه على الترند. يعني هو الاعلان تاعه كان خاص يعني كان كاتب 10 things you don't know or 10 secrets you don't know about Brad Pitt and Angelina Jolie secrets. واستهدف يعني الاشخاص المحبين لانجلينا جولي واستهدف الاشخاص المحبين لبراد بيت يعني. وخلاهم عاملين معركه في الكومنتس في البوست الخاص بالاعلان اللي ممكن انه ننزل له يعني سعر النقره كثير. بعدين تعيد وتعمل سكيل للارتكل تاعك. الان حوريكم examples of Facebook ads. ممكن تسالوا فينا يعني نوع الاكزامبل ads في فيسبوك يعني كيف اعملوا، كيف يكون تايتل، كيف تكون ديسكريبشن. الاعلان الاول اللي هو عن الكلاب. هذه الصفحه يعني هذه الصفحه شخصيا عارف يعني الادمن الخاص بها اللي هو يربح يعني شهرين $400,000 من صفحه خاصه بالكلاب يعني فقط ارتكلز وفيديوز خاصه بالكلاب. الهيدلاين بيقول guilty dog adorably asks forgiveness from his dad يعني يطلب السماح من المربي الخاص به. هذا الفيديو راح فايرال كثير. هذه الصوره قديمه اللي اشاركها معكم اللي فيها 5000 شير. لو تدخلوا على الصفحه وتروح على هذا الارتكل حتوجدوا يعني فيها اكثر من 120 او 200 الف شير يعني لحد الان. والادمن هذا الاعلان انا لحد الان يعني اشوف فيسبوك هو عامل له الشخص الخاص بالصفحه عامل له اعلان منذ 8 اشهر او تقريبا 7 اشهر يعني 7 اشهر الاعلان هذا ماشي يعني عنده. الاعلان الثاني اللي يكون في الترافل نيتش يعني نيتش السفر الخاص بالسفر اللي هو نيتش مربح كثير يعني سعر الضغطه فيه ممكن يكون $1 او حتى $2 يعني. ممكن تتكلم عن احسن 10 فنادق في مصر، احسن 10 فنادق في استراليا، في امريكا. الهيدلاين هون في الاعلان يتكلم These are the 10 most dangerous places in New York يعني اخطر 10 اماكن في نيويورك. انت تسال نفسك شو هي اخطر 10 اماكن في نيويورك، تعمل كليك في الفيسبوك وتدخل تقرا يعني الارتكل والشخص يعني يربح منه كليكس. السكند تايب اللي هو انجلينا جولي براد بيت هذا خاص بالسليبرتيز. 10 things married couples won't tell you يعني الاشخاص المرتبطين او المتزوجين 10 اسرار او اشياء الاشخاص المرتبطين او المتزوجين يعني ما يقولوها لكش يعني. واستعمل الشخص هذا ذكي يعني استعمل صوره براد بيت وانجلينا جولي يعني في نفس الفتره اللي يعني جرى فيها الطلاق يعني بين الشخصين حتى يجذب اليوزرز. ثاني الاعلان اللي هو وورلد ستوب العالم يتوقف. انجلينا جولي reportedly feels for divorce from Brad Pitt. هذه يعني كانت في نفس فتره ترند لما حصل طلاق في امريكا يعني بعد ساعات اظن او ما ادري كتب يعني العالم يتوقف. انجلينا جولي عملت يعني قضيه ديفورس عن طلاق عن براد بيت. هذه بين امثله الترند اللي ممكن تستعملها.
وفقط يعني ملاحظه انه الاشخاص ممكن يسالوا انه اذا فينا نستعمل فقط او نستهدف السوق الامريكي. لا، ممكن حتى تستهدف السوق المصري. يعني مين فيكم يعرف مجله ثقف نفسك هون؟ ثقف نفسك تربح يعني تقريبا 6 فيجرز يعني في الشهر، يعني تقريبا 100,000 او فايد من هذا من يعني نيتش العربي، من نيتش العربي فقط. يعني ممكن انك تكتب مقالات عربيه في مصر او في المغرب او في السعوديه او في الكويت او اي شيء. يعني ممكن حتى انك تاخذ المقال هذا الخاص ببراد بيت بالانجليزيه وتترجمه بالعربيه وتستهدف به الدول العربيه. انا شخصيا يعني اعرف ناس كثير في المغرب او في تونس او في دول اخرى تستهدف الا النيتش العربي، وخاصه الدول الخليجيه، الكويت، السعوديه، قطر، اللي يكون فيهم تقريبا سعر الضغطه احيانا يكون اغلى من امريكا في الدول الخليجيه او دبي او الامارات. مثال الثالث اللي ممكن انك تستهدف اشخاص يعملوا ترافل، يعني يسافروا واللي يكونوا من دوله معينه. 5 funny things that happen when an Indian returns home after his or first trip abroad. يعني تقدر تستعمل نفس المثال من الهيدلاين على مصري. يعني 5 أشياء يعني مضحكة يعملها المصري بعد أول سفر، يعني رجوع للمنزل بعد أول سفرة ليه، ولا يعني ممكن تعملها سكيل الدول العربية كلها، يعني تستهدف الدول العربية كلها. المثال السادس اللي هو مثال يعني ينتشر كالنار، يعني كالفيروس في الانترنت، اللي هو do it yourself، يعني افعلها بنفسك. اللي احنا نشوفوها كثير في الفيسبوك، يعني ممكن من اي شيء انه يعمل حاجات يعني مليحه في البيت او في السياره او في المطبخ او في اي شيء. 10 do it yourself pebble decors for your yard. هذا النيتش يعني لما تشوفوا هون فيه 400 شير يعني على البوست هذا فقط، تقريبا 5000 لايك على البوست الخاص بالدو ات يور سيلف. ايه رايكم في الصور دي؟ السؤال الاولاني من هنا حضرتك. يس حضرتك ثالث. يس استاذنكم تيجوا هنا. الهاشتاج عندنا النهارده للعرب افيليت سمت AAS 2016، وانتم بتكتبوا اي حاجه على الفيسبوك او على تويتر يا ريت تشير على قد ما تقدروا علشان في ناس اكتر تعرف عنها عن اللي بنعمله هنا. المعرض موجود بره للسبونسرز، برضه يا ريت تشرفونا بزياره البوستز اللي موجوده بره. اوكي استاذ حسام، اهلا بحضرتك، نورت مصر. استاذنك على صوتك. نورت مصر واهلا بحضرتك ومتشكرين جدا على السيشن الجميله دي. شكرا. كنت عايز اسال بس، انت كنت ذكرت على الصفحه بتاعتك على البيج ان موضوع الهيلث اصلا بيتسبب انك بيغلق لك حسابات الفيسبوك وكده. موضوع الهيلث لو انت بتتكلم عن الهيلث عموما بعد فتره بيقفل لك حسابات الفيسبوك، بيبقى فيه مشاكل كتير. ايوه. ثانيا لما بجيب ترافيك مدفوع من الفيسبوك او وات اي سورس، هل ده فيه مشكله بالنسبه لادسنس عموما بيقفل لي الحساب الاكونت بتاعي في ادسنس ولا مفيش مشكله؟ ولو حصل هل في افضل طريقه سهله ان انا اجيب بيها حساب عادي او كده؟ ممكن تعدي سؤال الهيلث، يعني شو اللي بدك تساله يعني؟ لما بستخدم الفيسبوك كترافيك سورس. لا الاول اول سؤال الهيلث ليه لما بستخدم الهيلث مع ادسنس او تريد بيبقى في مشكله بالنسبه للفيسبوك؟ بالنسبه للهيلث نيتش اللي هو يعني هو من اصعب النيتشات في الفيسبوك يعني ومن اربحها، لكن يعني لو بدك تشتغل على الهيلث يعني لازم يكون عندك يعني فيسبوك اكونتس كثير، لانه الهيلث لما حتشتغل على الهيلث حيكون اجريسيف نيتش. يعني انت لما مثل الفاكهه الغريبه او البيبر تواليت اللي استعملته انا كان في الهيلث نيتش، يعني انت هنا تخادع يعني اليوزرز، انت بتخادع اليوزرز. يعني شو علاقه هذا بهذا؟ فيسبوك يعني عنده حساسيه كثير من الهيلث نيتش. ليش؟ لانه البيج سي بي اي ماركترز كلهم يعني تقريبا يعني يستعملوا طريقه مش الكذب بس الخداع، يعني يخدعوا فيسبوك، يخدعوا اليوزرز
اليوزرز يكون نيرفس انجري اباوت يعني الاعلان اللي يستعمله، حيكون اجريسيف كثير، لانه فيسبوك يعني عملت المطرقه الخاصه بها يعني في الهيلث نيتش، حيكون صعب جدا. يعني اذا بدك يعني تربح من الادسنس تستعمل الهيلب لازم يكون عندك فيسبوك اكونت يعني، لانه بعد مده راح يغلق لك الاكونت، هيغلق. لا ما فيش حساب ادسنس. انا لحد الان الحساب الادسنس انا عندي اكثر من 5 حسابات ادسنس، انا استعمل فقط واحد الحمد لله، يعني منذ سنتين ما في مشكله ابدا مع ادسنس. لا ما في مشكله، والحساب اللي استخدمه انا هو فيك اكونت فقط لعلمك، يعني مو اسمي انا، هو باسم شخص فيرتيال في امريكا بستعمل معه بايونير، ويعني بستقبل يعني استقبلت لحد الان ارباح 6 فيجرز يعني في الاكونت هذا، هو فيك اكونت. فقط اشتريت في بي اس او ار دي بي، فتحت الاكونت من الار دي بي. سكند كويشن اللي هو اوكي. اهلا بيك، نورت مصر. كان في نقطة حضرتك اتكلمت فيها ممكن يكون في سوء فهم عندنا، بس عايز افهمه جامد. كان في حاجة اتكلمت فيها، انت قلت كنت بعمل لنفس الكامبين كوبي باست، ممكن 20 كوبي لنفس الكامبين. طب ما هو كده ممكن نفس الكامبين دي اللي انا عملت لها كوبي على نفس الاشخاص ونفس الاستهداف ترجع تتعاد ليهم تاني من اكونتات مختلفه. يعني انا مثلا انت بتقول ممكن اختار كذا اكونت غير الاكونت الواحد اللي انا بشتغل عليه، يعني انا ممكن اعمل لها كوبي على كذا اكونت تاني. ايوه اكونت فيكس. طب ما هي ممكن نفس الحملات دي تشتغل على نفس الاشخاص اللي هي وصفتهم اللي انا استهدفتهم قبل كده. عايزك توضح لي. ايوه هو في هذا المشكل، بس هو مو مشكل. كاين احصائيه، توجد احصائيه في مجال الاعلانات يعني ادفرتايزنج، ويقول لك مو الاحصائيه يعني القاعده تقول لك الشخص يجب ان يرى الاعلان فوق 7 مرات، اكثر من 7 مرات حتى يشتري. لا انا حجاوبه اكثر من 7 مرات حتى يشتري. يعني حتى لو عملت الاعلان بتاعك في الفيسبوك ثاني، ممكن في اشخاص ضغطت على الاعلان، ممكن اشخاص رأت الاعلان بس ما ضغطت، بس هو لما يرى ثاني الاعلان الاشخاص نفس الاشخاص ممكن مش مشكله يكون في اشخاص ضغطت وشافت المقاله والمقاله بتتعاد عليهم تاني، وهم بالتالي مش هيبقوا مهتمين لانهم شافوها. دي مشكله مش حتقدر يعني تحلها، يعني مش حتقدر، بس انت حتربح من جهه ثانيه انك تستهدف اشخاص ممكن فيسبوك ما عملكش يعني ما اعطاكش يعني افضليه في التارجت الخاصه بهم يعني في الاكونت الاول. انت لما تعمل في اكونت ثاني يعني هذه يعني طريقة مش يعني للمبتدئين، مش يعني الواحد يربح 1000 2000 دولار، هذه طريقة فقط يعني لتكبير يعني كامبين انت مش حتكبرها الان يعني 5000 6000 دولار، تستعملها اكونت واحد الان. كامبين تعمل لها كوبي باست لحتى 5 10 او 20 مرة، بس ما تنقلها الاكونت ثاني. يعني انصحك انه لما تريد يعني تربح 5000 6000 7000 هذه. شكرا لك. السلام عليكم. السلام. شكرا الاول على المعلومات القيمه اللي انت قلتها. اول سؤال، عندي كذا سؤال معلش. اول حاجه، في كذا نوع من انواع الاعلانات على الفيسبوك، يعني في السي بي سي، في ممكن تعمل حاجه اسمها تيك اوفر، ممكن الساين اب لو انت بتعمل سي بي اي بوتس كليك تو اكشن، في بوست. انت شغال على ايه واكتر حاجه بتجيب لك انكم ايه؟ أنا شغال على إيه؟ أنا يعني كيف أعمل الإعلان الخاص بي؟ إني أذهب على باور إديتور. باور إديتور، أدخل على بيج بوست، يعني الصفحة الخاصة بي بالفيسبوك. أعمل هناك يعني أضع الإيميجز الخاصة بي اللي راح أعملها للإعلان، ممكن 4 أو 5 صور بالهيدلاينز، يعني أعمل 5 articles with the same headline with the same article، يعني different images، يعني صور مختلفة، هيدلاين مختلف. اعملها في الصفحه، بعدين اضغط كرييت اد في البيج بوست، هو حيحولني للباور اديتور. في الباور اديتور انت حتستعمل البيج بوست انجيجمنت. بيج بوست انجيجمنت اللي هي، وانت البوست بتاعتك كانت ويب سايت كليك، يعني انت عملتها كرييت از ويب سايت كليك، بس انت حتستعمل بيج بوست انجيجمنت. هذا هو السر يعني اللي ممكن يخفض لك سعر النقره الخاصه بالارتكل بتاعتك. هذه زي ما عمل انا الارتكل الخاصه بالاعلانات. السؤال رقم 2، انت قلت مره عندك على البيج، سامعني كويس؟ ايوه. قلت مره عندك على البيج ان انت كنت بتعمل تراكنج لارتكل معين، ولقيت ان الفيزيتورز بيروح على ارتكل تاني ده من يومين بالظبط. ايوه. انت بتعمل التراكنج ده ازاي؟ يعني انت شغال ايه في التراكنج؟ ممكن يعني تراكنج سهل جدا. احنا تايم اب علشان دقيقة. السيشن اللي جاي. دقيقة فقط. كمان سؤال وخلاص.
ممكن في البريكس ممكن. أي. اتليست تراكن اني اخذ اللينك الخاص بالارتكل بتاعتي احطه في تذهب نافذه في الادز تذهب نافذه ماي ادز URL شانل ضيف هناك اللينك الخاص بالارتكل بتاعتك اللي انت الارتكل الخاصه بكامل موقعك. بعدين انت لما تجي الارباح انت حتشوف الارتكل اللي نجحت واللي مش نجحت يعني في الادسنس يعني تراكن من ادسنس جوه الادسنس نفسه جوه ادسنس الكنترول بانل بتاعت جوه ادسنس وممكن انك تربط ادسنس وجوجل اناليتيك لحتى تشوف اناليتيك اصلا. تمام ميرسي يا حسام شكرا شكرا.